السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي نشرة الرياضية العالمية كان فيها عن آخر مجريات المباريات وكمان عن ترتيب هدافي الدوري الإنجليزي، عشان معظم المباريات كانت في الدوري الإنجليزي. توتنهام كان بيلعب ليفربول كسب 2-1 بالعافية. كورتين في القائم، هدفين لصلاح على تهديفه إلى 6 أهداف. بيحاول وسط طوفان الأهداف اللي بيحصل. وكمان الفكرة إن نونيز عامل مشكلة جدا، مشكلة في الهجوم، ثغرة لازم يتشال، لازم نلاقي له حل. ساوثهامبتون بيلعب نيوكاسل وبيخسر 4-1. اما ويست هام بيلعب كريستال بالاس بيكسب ويست هام يونايتد 2-1. استون فيلا بيكسب مانشستر يونايتد 3-1 بعد ماتش رائع جدا، ومش متخيله ازاي مانشستر يونايتد يتغلب 3 بجد، يعني بعد مسيره المستوى الرائع اللي كانوا بيقدموه. تشيلسي بيخسر من ارسنال 1-0، وارسنال بيستمر في مستوى دايما متصاعد. الصراحه ارتيتا عمل معاهم ماتش جامد، موسم رائع جدا في بدايته، لكن موسم رائع. ارسنال السنه دي غير، وبالتوفيق باذن الله ارسنال. وكمان لاعبنا المحترف اللاعب المصري محمد النني، بالتوفيق باذن الله، ويستمروا في حصد الفوز، ثم يحصدوا البطولات من جديد ويعودوا الى منصات التتويج. بعد كده بقى عندنا ترتيبين هدافي الدوري. اول 5 هدافين، اول واحد عندك هالاند جاي 18 هدف في 12 مباراة. لا يعني انت لو جيت تحسبها، يعني هو جايب كام هدف، يعني كام هدف في المباراة؟ نحسبها كده جايب كام هدف في المباراة. صعبة يعني. انا كنت احسبها بطريقة لكن طلعت غلط، فيعني هي صعبة حسابيا، عشان هي ازاي هتقسم 18 على 12 وكده هيبقى فيها كسور وكده وشغل كتير. لكن ده مش معناه ان انا مش كويسه في الرياضه، انا كويسه جدا في الرياضه، لكن انا عايزه اكمل لكم المعلومات، بعدين نتوقف عند جزئيه هالاند جزئيه 18 على 12 دي بكام. هاري كين جايب 11 هدف في 14 مباراه. اليكس انارد جايب 9 اهداف في 12 مباراه. ميجل اليميرو جايب 8 اهداف في 14 مباراه. رودو ييجو جايب 7 اهداف في 12 مباراه. بنشوف ان في كمان هدافين يعني لعبوا ماتشات قليله، مثلا زي ميجل الميرو لعب 4 ماتشات في وسط ما هالاند لعب. ايه ده هالاند لعب اكتر ماتشات ومسجل اكتر. لا سبحان الله بجد، يعني بجد هالاند ده طفره في الهجوم، لكن حاليا مستواه مش عاجبني قوي، مستواه بيتراجع مش بيتزايد. كمان في كاس عالم، فلازم يفوق كده علشان يعود بالنرويج لمثلا الدور بعد ال 16، يعني يبقى ليهم مكانه، يعني عشان بجد عندك اسطوره هيتقال عليها اسطوره، ده لازم يبقى اسطوره زي هالاند، لازم في يوم من الايام يبقى على منصات التتويج في اي بطوله دوليه او بطوله دوليه خاصه بالدول. ماشي، بس كده. قولي اكتر ماتش استغربته، او اكتر نتيجه، اكتر لاعب سجل اهداف استغربته. بس كده، قابلكم في فيديو جاي.